ايوه يتكيف عليها. ها؟ طيب نحطها في الاراضي. بس سمعت صوت طيارة تشك. انا حط السيارة عبد الهادي، دور السيارة جهزها على التراب. انا يا شباب خليكم على طول جنب البنايات، حس الشوكة تنفشل على السريع انسحبوا. في اعلان يا شباب. في اعلان هون يا شباب، صار عندي واحد هون. وين؟ نمشي هون عندك جوا. يا اخوي في غيره؟ ادخلوا على البنايات، ادخلوا على البنايات، انتشروا انتشروا البنايات. يا شباب في واحد. يلا روح روح. بس ما في حدا، ما في حدا هون. يا شباب وين؟ ما في بناية فيها سكن؟ مو ما في حدا في الشوارع؟ دور.